سلامات نزوم سونتكم كتكونوا سدليو بدم بزح تشجركم ويدما سؤالنا أمرهم زبع زقات ممكن زلوا سبات ويدما ناي انسولين ريزيستانس ويدما ات بوردر لاين ناي شكر عينت كلته علهم دحيلكم دكتوركم زي ناي مجرشا فردي يكونن كل نجر قير يخلي كما يغير كن التحساسبنا دحر قيرنا ناتنا مايند سيت دحر ابوت وغينو كل نجر بفطو نغورو خلنا كنقير نخيلنا على حدي سب حجي عينت كلته شكر دم بزحي ويدما ناي عيني معوار ወይ ካልእ ዓይነት ሕማማት ፀገማት ወይ ድማ ነድርታት ከምዞም ኢንፍላሜሽን ዝኣመሰሉ ሕማማት ከጋጥሙ ይኽእሉ እዮም ንዕኡ ክትመልሰሉ ትኽእል ቀሊል መንገዲ ግን በተለይ ሰውነትካ ክትቅንስ ኣብዚ ከብድኻ ግዝፊ እንተለካ ኣብ ኢድካ ግዝፊ እንተለካ ትጨናነቕ እንትኾንካ ኢሬክታይል ዳይስፋንክሽን እንተለካ ሴክስ ክትገብር ከለኻ ናይ ሴክስ ሂወትካ ብጣዕሚ ዝቐነሰ እንተኾይኑ ናይዚ መፍትሕታት መንገዲ ኣለዎ መጀመሪያ ካርቦሃይድሬት ዝበሃል ምግቢ ቀስ እንዳበልካ ካብዞም በዓል ፓስታ ባኒ ሩዝ ድንሽ ዝኣመሰሉ ዓይነት ኢንክሉዲንግ እንጀራ ቀስ እንዳበልካ ክትገድፎ ፈትን ድሕሪ 2 ሰሙን ከምዚ ዓይነት ኣካይዳ ምስ ተላመድካ ካብኡ ቀሲልካ ናብ ኪቶጀኒክ ዳየት ተኣትለካ ኪቶጀኒክ ዳየት ክሳብ ሕጂ ኣነ ኣብ ባዕለይ ዝረኣኽዎን ካልኦት ሰባትን ውፅኢታት ዝረኣይሉ ቅልጡፍ ዝኾነ ትርጉም ዘለዎ ውፅኢት كم زمسة وزحات سواد رجاجيس أمري اللي في تيك توك زار كله أنا مالتيو زي كيتوجينيك دايت أنت عن الدايت نتسولو سبات كيتوجينيك دايت فات زوزه كم بعد الأفوكادو نقاوه مبزحتيس عن حمشن ميتاوي تطول عمق مالتيو كاو كاربوهيدرات بيستقى على متن مقناس كابر بقى 5 جرامز of carbohydrate a day مبلع اللي كان تخيل دما بروتين كمودريت هنا بروتين 10% خون بروتين سواء حمشتن دما فات كنقول كلنا بروتين كنقول كلنا بروتين مقبوضات نقاوحهم اللو نقاوحو فات اللو تبيتشابع على فاتيو سقا عسا كما على سامن فيش وايلد كوت خوينو صبوي ناي أتلانتيك أوشن أفارم زعب زي كونس كاب بحر زركا كاب أتلانتيك أوشن زي عسا انتخوينو زي لسي أوميغا سيرلو نأمرونا خار لناي زي أتهم نبلع سواء حمشن ميتاوي 10% ما وي سقا وي درهو وي حسا 5 زولكو مالتي كاوس ترفت 5% نبلو كاربوهيدرات زين تجرنا امونن يازلكم زلخو اوس توسنه غيزه اب كلتا 3 معالتي حديو ناتو بلاد بريشر وي دما ناي دفيت زنورسب بحد غيزه كوقاصور يخيل كاو حليفو تي زلو ناي كيتوجينيك دايت مسرح قدم حجي سونتنا كلتا عينت امراص فيل اندي زلو حده جلوكوز توسين دما فاتي بيرن زغبر سبحي زقاصل مالتي كيتوجينيك دايت حجي ناتنا انسولين ليفل سماي سلازي يسكل كل غزي اتمرچا كالاي مرچا تقدماي مرچا كون زخل سبح مقصالي سلازي اتي اكسترا بادي فات حيس كازلخا وي دما زيد اللي سبحي ابسونتك تشكيم كازلخا بقولي القاصل انتدليخا تزعبي لوط ازمص ابسل ستوري كابسب نفس فالي از كيتوجينيك زبال دايت نعو نقلت سومن ديو مسلسة ورحي تفتنو علك لوط نحرق تمصخنكا سلازي كيتوجينيك دايت تايلنا يو هاي فات زخونه بتعمل لعل زخونه فات زلو صبوات فات كم بعل افوكادو نقاقحو باتر اوليف اويل عندنا دما 10% بروتين كم بعل سقا دورهو عسا كاو صرف خات فايبر كنبلع قلنا كم بعل سلطه صبوين زوم دركن زلكم سوات مسر ما 5% كربوهيدرات مالتي إذا تجبر إذا نختجبر جن مجمرات كربوهيدرات كتقول فلكا أبز شو أنتين لو تاتي عطر مثلك مجمرة mental clarity في الوقت أمور خاص سؤال قدم حج فن زبالة نقطة السيخة جرازة أو كاز نبرة ويك تجورز أفكار نبرة شو أقول سيخون دلك إنرجي بتعمي سماي سكر دكاس صبوت دكاس خالي سلازي mental clarity لنا energy صبوا يهلوكا بروتين نفات مركت ولا خلا خدمة طعمت هاي سمع كان ملو معلتي صقيب كاخاتو المنتاي ابدمكا زون بروتين نفات نتي انسولين زبال هرمون نعو بزح افكت يغرونيهم وي ايصقمونيهم
ببزح سلا زي مرت مالتي بصونتك كربوهيدرات نبلع قلنا إثنا إنسولين سماي زخون جن إذا عينت دايت كتجمر كلها بزح عين دايت نزلت كيتوجينيك دايت حجك سحجة أنا زرقوا إفكتيف ليه فيجيتيريان فتيلة فيجان فتينة ماسلة لوز ناقولكم بس أنيرة حجك كيتوجينيك بساعة تقول كل نجار تزدل يرخي بلهم مالتي إذا تقبر كلها جن نايم جمر 4 معلتي وي حدا سومن زخون سب كاب سب يفلالي ناب كيتوجينيك ستات زولها قد محجي كاب جلوكوز برن تقول نبركا إنرجي ناب فات برني مود وناب كيتوسوس لتات زولها سبحس لتكاسل زلها عاوز قوس كتبل تخلي أنا مجمر 4 معلتي كسب 7 معلتي نصها أنت أيو ويدك أسكا أبيك كخيلي مشت بك أسكا خلا خبدك أسكا برابر تخل دخم كسمعك كخيلي رأسك حمك كخيلي كونفيوز كتكون تخليها تاي هتخون من تاي خمس خمس زلها إذا تخون زلها ونات وتناتك بادي سيستم أمرها قد محجي جلوكوز زلمة أمره شكر زلمة أمره نوعه هليها بخالي عند سيستم تغييره زلها زعنت ملكتات يريكالو سلازي كما يتفلت أب كيتوسوس ويد ما سبحي تكاسل كم زلها أنت هتفلت سرها زل قلق كم لكاي قربت كتصبق خوني أتحسس بها ويد ما المحجي شنك أتقلي عاوز أطلع نوركا كالم داون تكوني حق ترجع جايها كأود ما نزل مفلات كا دحر خابز رحق إلى خيدة بدم بجر خروج دوئة بلتقون كها سكيل اللي تقوله سمارت سكيل بحال أو أمازون سمارت سكيل جزئها مش سلك حتى حيسكا مش بلوتوث أدميها خبدتك قومتك كل مسألة تخيو أنتي علامها لك أبصومن حرب باوند ويكلتا باوند كأن سنتلك إتسكيل يريكاي نوجو لك إسكا حديرك تسقول لها أبشن تبيت كل سخاوسيها نتا سمارت سكيل سكالا ميزانية مجمرات تمزن كلها أتي قربتك كونتاكت نحن زي يقولوا مستحسين تبي ماي بادي ماس منام فلت أي خلين سلازي بزي كالسة سكال بتان تتجبر سرّة قليل لكاني بتان تطرح تجبر تخلينا ويت عفت مجمرات تمزن كاو حالي فدما بب مع التخط مزن كلها نزمس كلت سوون ويسلس تورحي سوونت كان دا الناس كا ماسل كا بيلت دا جبركا كتحوت خليها شو خاطر يتقنسا كون بيجي تفعل أنا وركا مجبي نوعو تطاو بنبال أب كيتوجينيك دايت نسلس تورح تفتن كاو إنفلاميشن تنيرو مخا ندر ذات تنيرو مخا إد كازح مكان تنيرو جوينت كازح مكان تنيرو عاوز وقت بنيرك ندحر نيركا چنقت ندحر نيركا كبدت تشكم كاي خاب عقل نلعلن تخوينو كبدت كان دا النسكا سبحين دا النسكا ماسل جين ناغوركا سلت مص بروح تصفى يزرعك زون كلهم حمامات زياتهم بقليل كخدو اليوم قليل مسل زملختي جن تغيرهم سي قالوا مزهاو سبات أفتناتي السوشيال ميديا مسيوا بتيك توك قبل ذا يزبلشم أو بزح السبات يسمعه شعت ورحي أنا هم وكذا قال سزي تطوب زي مبال صريح له سلازي دحرت هاي تونيركا شكر وين ما هاي بلاد بريشر تنيركا وين ما نايكاليس أجمعت تنيركا سلست ورح زين وفر زين آتيها قاون حكمنا هيكا ناتكا A1C تيست جبرها دكتور كتأمر كولي لوت إزمس قال نجري سلازي ميت فورمون نقول عخانا شكر عند صرخلته نزل على كتنبر نبع على خيط فرد كابزة أم خينات ود خينات كابزي فارما نقدي لهم ناي برتسب محمام زي قدسهم عبيت كامبانتا كابعتهم إيد كتمل ندحدليها حكمنا ندحر كتمل دليها تعناها بفلوتو بجنزابي كسر حل الفتن سلازي كيتوجينيك دايت فتنو كيتوجينيك دايت فتنو كلهم دما على حد جزء بوزحي شنتي سلت شنو شنتي ريبليشن مقار ويدما نتي دهايدريت كيتقول هاي دوركو رؤسهم كي يحمكم صوديوم توصل لكم أفتماي حملة صوت ويدما بينك صوت بحال أمازون يجزاي نوع حنتي خمزية تبل أو حدا لتر ماي نع عند ستخا هايدريت تقبر مالتي سلازي حموش نجري هتقبر تقول عمقي بروتين فاتن كونالو كربوهيدرات بتخا على متن مؤنس من كسر أس مستخا على متن لازم ما ترجم تخيطون كجيم صبو جيم كيد نحدي خلق ووك مقبر من كساس مسفل عقا ويكي بلعقا من كساس مدقاس شو عاد تخسب 9 ساعات كم مدقاس دما እንደገና ጭንቀት ممحدار مانج مقبر عبيت ጭንቀታት كفتحهم زي تخيل ጭንቀታት سي كتقواطاطورم كتفتنالك تاني مጨረሻ intermittent fasting تبال ወይ ድማ time restricted fasting ማለት هجي نحن مጨረሻ مقبها ساعة 6 ኮይኑ PM سابر درار
كاو صباحيتو ساعات 12 مساحن قرصنا بحدا كتبلع فتن 18 ساعات كتصوم كلها بتب سونتك تشكيم كاز لها خبدة الصبح زيد اللي فات نجر بقليلو شيد كتقبرو تخليها هلم كبلي خلي ስለዚህ ካብ ብዙሓት ዓይነት ሕማማት ትድሕነሉ ትኽእል መንገድታት እዛ ዓይነት መንገዲ ዝተረጋገፀ እዩ ብሳይንስ ተፀንዐ እዩ ኣንቢብና ዝተረዳእና ኢና ኣብ ሰውነትና ዝስራሕ ዘለና እንዳበልና መልእኽትና ንሕልፍ በዚ ኣጋጣሚ እዚ መልእኽቲ እዚ ንዝፈትኹም ሰባት ከምዚ ዓይነት ነገር ንክቕፅል ተባራትዑኒ ትደልዩ ሰባት እንተለኹም ብዙሕ ነገር ሒዘ ክመፅእ እየ ምክንያቱ ኣነ ሕጂ ኣብ ናይ ላይፍ ስታይል ለውጢ እየ ዘለኹ ናይ ጥዕናና ዕድመ ብዝወሰኽና ቁፅሪ ጥዕና እናተጎሳቆለ ክመፅእ ስለ ዝኽእል ዕድሜና ክነናውሕ ኣፍልጦና ግንዛቤና ብጣዕሚ ዓብ ክኸውን ኣለዎ ብምባል ኣብ ከምዚ ዓይነት ስራሕቲ ኣለኹ ብዙሓት መፅሓፍቲ እንዳገዛእኹ እየ ንብብ ኣለኹ ስለዚ ጎበዛይ ብዝብል ሽም ሳብስክራይብ ክበርሉ ኢኹም እንደገና ከዓ ላይክ ተገይርኩሞ ፅቡቅ ክንመፅእ ንኽእል ኢና ከም ሕብረተሰብ ክንድሕነሉ ንኽእል መንገድታት ብደንቢ ጌርና ኣፅኒዕና ትሕዝትኡ ክብድ ዝበለ በብመዓልቲ ዝሓሸን ዝበለፀን ትሕዝቶ ሒዘ ክመፅእ ሓሳብ ኣለኒ ቴንክ ዩ ይቐንደለይ ክብረት ይሃበለይ